صحيت؟ ايه ده؟ انا عارفه الناس انا مش فايته السنه دي. ما تصحى يا ابني، وراك مدرسه هتفوتك. خلوده خلاليدو، اصحى ورانا مدرسه. هي وصلت لكده يا زفت الطين. اصحى اصحى، وراك زفت مدرسه. صحيت اهو. طب وانت بتزعق ليه دلوقتي؟ انا ما بزعقش، انت اللي بتزعقي. انا ما بزعقش، انت اللي بتزعق. خلاص. بقى جه اليوم اللي فيه ابن بطني يزعق لي. قوم يلا قوم يلا قوم يلا. خلاص صحيت، ممكن تطلعي بره بقى عشان اغير هدومي. قوم اتعدل. كده تمام. انت عبيط؟ لا بستعبط يا ماما. طب بطل شغلك ده بقى وقوم غير هدومك بدل ما نادى ابوك يجي يتصرف معاك. وليه كل الحوارات دي؟ اتفضلي وانا هغير هدومي. عيل صدغ. صباح الخير يا بابا. صباح العناب والهباب والكباب. ايه ده؟ هنهزر. اسف يا بابا. ايه الشغل ده؟ اتفضل يا سيدي، عاوز ايه على الصبح؟ عايز المصروف. عاوز مصروف؟ طب ما انا عندي فكرة. فكرة ايه دي؟ تديني انا مصروف. نعم. فعلا هنهزر، ما تظبط كده. نعمل ايه يعني؟ انت اللي بتضحكي. ايه ده؟ وبتبرطم قدامي كمان؟ ده انت سنتك مش فايته. بتقول ايه يالا؟ ما بقولش. اعمى انا؟ لا. ما بسمعش انا؟ بتسمع. كويس، يبقى تسمعني. كنت بتقول ايه؟ كنت بقول يا بابا انك بتضحكي. وانت ما بتصدق طبعا، بتموت في الهلس. لا يا بابا. انت لسه هترد عليا؟ اخلص يالا، عايز ايه؟ عاوز المصروف. مفيش مصروف، طير انت. اخلص يا بابا، ما تهزرش عشان متأخر. اخلص يا بابا، ما تهزرش. ده انت عيل عينك جامده. انت مش يالا مدرستك في الشارع اللي ورانا؟ يبقى هتاخد مصروف تعمل بيه ايه يا حيوان انت؟ هشتري بيه حاجه في الفسحه مثلا. مش مشكله، النهارده هديك بكره. ايه اللي هديك بكره ده؟ يعني يا بابا ارضيك صحابي يجيبوا في الفسحه وانا لا؟ ان جيت لي الحق يرضيني. انت شايف كده؟ ابو كده كمان. تمام قوي كده، انا مش رايح المدرسه واللي يحصل يحصل. يلا يا حبيبي، عشان انت كده متاخر قوي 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 قوي. حاضر يا بابا. انا هعلمه الادب. اصبروا عليا، انا رايح المدرسه. حد عايز مني حاجه؟ اطلع واجيهم واقول لهم اللي انا مش عايز اروح المدرسه النهارده. فايه يعني لو انا غبت يوم؟ هو اللي مش عايز يديني المصروف. بس انا لو طلعت وعملت كده هيموتوني. خليني قاعد احسن. الله، الواد فاتح نت ازاي وهو في المدرسه؟ هرن عليه. يا نهار اسود، ابويا بيرن. قافل التليفون خالص. انا جيت من المدرسه، في 4 حصص النهارده اتلغوا عشان ما حدش يقول انت جيت بدري ليه. انا قلت اهو. انت بتعمل ايه هنا يا عسليه؟ ايه يا ماما؟ انا جيت من المدرسه النهارده عشان في 4 حصص اتلغوا، عشان كده جيت بدري. وايه كمان؟ في ايه يا ماما؟ مفيش. اصل انا حلمت حلم كده، ان جيت مره واحده كده من غير اي مقدمات. قلت ابص على كاميرات المراقبه اللي قدام الشقه، لقيت واحد بيفتح باب الشقه وبيخرج منها وبيطلع على السلم فوق، وكان لابس شنطه اهي زي بتاعتك دي بالظبط. وبعد شويه لقيته نازل تاني وبيفتح الباب وبيتسحب وداخل تاني.
ماما على فكرة أنا كنت هقول. اخرس. Come here. لا لا.